يا الله. السلام عليكم شباب. اول شيء ما مشترك بالقناة يشترك ويفعل الجرس حتى يوصل لك الجديد ان شاء الله. فنجز بنغالي، فنجز بنغالي البقري او العادي يسموه. سعر الزوج 25,000 شباب، سعر الزوج 25,000. طيور كلها نظيفة وصحة، ضمان الصحة، واللي يجي يشتري يشوف بعينه قبل لا ياخذ الطيور شباب. واللي ياخذ كمية نسهل بيهن اكثر. مكان بغداد الحسينية مال راشدية، الرقم مالتي موجود بالوصف، اللي يحب يشتري يتصل وان شاء الله ما نقصر وياه. شباب الرقم نفسه بواتساب، اللي ما عنده رصيد يتصل علي على الواتساب. هاي شكل الطيور قدامكم ونظافتهن. الرقم نفسه بواتساب، اللي ما عنده رصيد يتصل على الواتساب وان شاء الله ما قصر وياه. تحياتي للجميع.